Donc, باش نبين أن une fonction paire ou bien une fonction impaire, pour étudier la parité de la fonction f de x, la parité, on a deux conditions. أول حاجة خصني يكون عندي moins x, l'élément moins x appartient d de f حتى هو, d'accord. يعني خصني نمشي نحسب d de f هي الأولى ونشوف moins x واش il appartient d de f ولا لا. La deuxième des choses كنمشيو نحسبو f de moins x وتنقارنوها مع f de x, d'accord. كنقارنوها مع f de x عندي جوج ديال الحوايج, سوا غادي تساوي ليا f de x سوا غادي تساوي ليا moins f de x سوا ما غادي يكون عندها حتى شي علاقه بهاد f de x, يعني غتعطيني شي تعبير اخر g de x ديفيرون ديال هاد جوج تعابير. إلا عطاتني f de x كنقول أن لا فونكسيون إلي بير, عطاتني moins f de x كنقول لا فونكسيون إلي امبير. دونك ندوزو لي زيكزيرسيس اللي عطيتكم. عندكم ليكزيرسيس 1, دونك عندي f de x égal x carré. أول حاجة d de f شنو كتساوي؟ كتساوي r, c'est un polynôme. إلا كنتساوي r دونك moins x غادي يكون كينتمي ليه حتى هو ل r, بالتالي كينتمي ل d de f, d'accord. دونك نمشيو نحسبو دابا f de moins x. f de moins x شناهي؟ غادي نمشي للتعبير ديال f de x وهداك لو x غادي نعوضو ب moins x, غتعطيني moins x au carré. moins x au carré هي x au carré, d'accord. دونك هادي شناهي العلاقة ديال هادي مع f de x؟ لقيناهم متساويين, f de moins x كتساوي x au carré و f de x كتساوي f de x ولا كتساوي x au carré. alors كنقول أن f est paire. Deuxième la deuxième fonction, f de x égale cosinus x. هنا باقي في الكوسينوس اللي مازال تيغلط وكيقول لي ان d de f ديال الكوسينوس هي moins 1 وهادي غالطة. شنو هي d de f؟ d de f هما لي زيليمون اللي يقدر ياخدهم x, ماشي النتيجة اللي تعطيني كوسينوس x. شنو اللي كنعرفو حنايا؟ ماشي x هو اللي محصور ما بين moins 1 و 1 في الكوسينوس, سي الكوسينوس دو x هو اللي تيكون ليا محصور ما بين moins 1 و 1. دونك هادي ما عندها حتى شي علاقة ب x, هذا لو ريزولتا هو اللي تيجيني محصور ما بين هاد جوج أعداد, داكوغ. مي x هنايا أي عدد خدو كيما كان ممكن تحسب ليه, و لي فونكسيون كاع تريغونوميتريك, كل لي فونكسيون تريغونوميتريك كوسينوس مع السينوس d de لو دومين ديفينيسيون ديالهم هو r دايما, داكوغ. دونك moins x إلا كانت d de f راه هي r, دونك moins x راه كتنتمي ليا حتى هي ل d de f, حيت moins x كينتمي ل r. عاد نمشي نحسب دابا f de moins x, هي غادي نمشي ل f de x ونعوض x moins x. فين عندي x هنا؟ عندي كوسينوس x غترجع لي كوسينوس moins x, و كوسينوس moins x كنعرفو في العلاقة ديال التريغونوميتري أنها كتساوي كوسينوس دو x. دونك هادي شنو هو f de x. دونك وصلنا من f de moins x لقيناها كتساوي ليا f de x, يعني أن لا فونكسيون كوسينوس دونك f est paire, d'accord. دونك غادي نشوفو la fonction f de x égale sinus de x, d'accord. donc la fonction trigonométrique d de f ديالها كتساوي حتى هي r, donc sinus d'où moins x راه كينتمي ليا حتى هو ل d de f, et je calcule f de moins x. f de moins x هي sinus de moins x
والسينوس دو موان اكس كنعرفوها في لا تريكونومتري شفنا انها كتساوي ليا موان سينوس دو اكس. دونك اف دو موان اكس كتساوي ليا سينوس دو موان سينوس دو اكس. هاد سينوس دو اكس راه هي اف، دونك كتساوي ليا سي موان اف دو اكس. دونك حسبنا اف دو موان اكس لقيناها كتساوي لينا موان اف دو اكس. اشنو كنقولو الوغ اف اي امبير. D'accord. Donc, nous avons la troisième fonction. Nous avons la fonction f de x égale sinus de x sur x. D'accord. La fonction sinus, nous avons un paire. Je vous donne la fonction. d de f, je ne d de f de sinus est r. ولكن المقام خصو يكون كيخالف 0. Donc, c'est جميع الأعداد ديال r ما عدا صفر. دونك يعني جميع الأعداد من موان لانفيني و صفر خصني نحيدو من لانترفال. دونك هو صفر بلس لانفيني. دونك هذا هو لانترفال ديالي. هاد لانترفال إلي سيميتريك، أي عدد خديتيه من هنا لوبوزي ديالو ضروري غتلقاه هنايا. داكوغ. دونك موان إكس appartient à d de f. ونحسبو f de موان إكس شنو كتساوي؟ كتساوي لينا سي سينوس موان إكس على موان x. كنعرفو أن السينوس قلنا دو موان x راه هي موان سينوس x على موان x. هاد الموان مع الموان كيرجع بلوس. دونك هادي شنو هي؟ هادي هي سي f دو x. دونك f دو موان x اشنو كتساوي؟ كتساوي f دو x. كتساوي f دو x. دونك f est pair.